انا اه. تحب حفظوك بالعربية. نيك امك العربية. سنقطع رأسك. نقل زبي امك نقل. نيك امك. ما ديروش لك مرصى نيك من طرفه. او تهرب يطلقها، نيك امك تهرب يطلقها، شي قداش تجي. ياك انا واش درت انا؟ والله بيك ما سخيت. هاد الفراق جابوا مولانا. عييت يا صاحبي نخبي ونكتم ونضرب في بلايا تباع يا صاحبي سري وتعلم، وصاب والاخبار عدايا ما خلى من فيا يتكلم، وعاير نشتم واللي تحديث على كل فم، الجار الجار حكايه، وفم الناس يسقي السم ويرد العزيز شفايه، وشكون اليوم سالم من عيب بنادم؟ قلت نغيب نفاجي لم حتى نصيب دوايه، وين ما مشيت نلقى الظلم شده فيك يا مولاي. انت بالحال عالم، دير اللازم ولا من حالتي يرحم غير ما يزيد شقايه لا. والله نيك لك امك اسيدي. ولا فين نخدم ولا زواج مسدم. ارواحوا نيك امك وماكم تاع الزبيت تفهموا في القلوجه. اي من بعد ايه، تهلاو في روحكم، الله ربي يجمعنا في ساعة فرح وخير. Bonsoir ناقي.